السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان هانيين، كلشي مزيان، طلبوا من الله عز وجل كلشي يكون بخير وعلى خير. القطيع ديالنا اللي طالق في هاد البلاصة هادو، عطيهم محمد. الحياة في الطبيعة خوتي ما شاء الله، قنية، جيجات، حجل، بيبي، فليلسات صغار ديال الحجل. هادو طالقهم هنايا عايشين الحرية ديالهم، والاخرى راني ساد عليهم الخوت. نقز عليا. او بيبي خاصك نتيوا، كاين هاد بيبي الخوت حتى نجيب ليه نتيوا ان شاء الله. كنقلب على هاد اللون، وصيت شحال من واحد الاصدقاء ديالي باقي ما لقيتوش. لما لقيتش غندبر غير على نتوى، واخا تكون غير كحلة عادية ولا تكون فيها الكحل والابيض، المهم نخاويه ان شاء الله بشي لون زوين. بيبي كان محقور ولا دابا؟ هادو كيعيشوا تقريبا الخوت راه احسن من اللي في العنبر. هادو كياكلوا كلشي هنايا، كاين نجم، الحشرات، الربيع، كلشي. عادة في العشية بحال هكا راه كنلوح لهم شوية ديال الماكلة، الذرة، الشعير، الفارينه، الماكلة ديالهم. اي باغا تاكل اكل. الحلية القنيه حتى هي كياكلوا الذرة. تبارك الله اللي زيد. اش زيد اش. ها واحد الخليط الخوت خديتو في ليلة الصغير، هذا الخليط هذا الكحل، حتى داك خليط. الجيلات الصغار راهما ماشي درقني هذا الخليط هذا ديال الحجل. هاد الحجل الخوت واحد النتوار تقريبا بيضت واحد شي 24 بيضة تقريبا، ولا ما عرفتش 20 ما عقلتش. خرجوا غير هاد الجوج هادو، الشيء الاخر كلشي كانت الشمس وما غطيتش فوق منها مزيان، البيض خسر، خرجوا هاد الجوج. يجعل البركة. مرة اخرى ان شاء الله نحيد البيض ديالها ونديرو في فقاسه. حيت السليعه نويسله طالع لمو هذا، ها مو هي. جوج خرجوا، جوج ناسلين وجوج عاديين. واحد الوليد ديال القنيه محمد بيض، راه هو تبارك الله فينا هو بيض وفيه الكحل ما شاء الله، كيعجبني داك الوليد. كاينين جوج خوت، واحد بابا شنو فيه مارو، واحد فيه مارو. عاز الرسول التساع هذا شبعان الربيع وهربان، تخلواو دابا صافي. راه واحد جوج اخرين فينا هما الخوت، انا كنصحابهم كلهم حدايا، ما كنعرفهمش اخوتي امتى كيولدوا امتى كيخرجوا ما شاء الله. ش تبارك الله. تخافوش ما تخافوش. سبحان الله، قنيه والدجاج ولفوا بعضياتهم هنايا، كياكلوا مع بعضياتهم عادي مزيان الحمد لله. وهادشي اللي كاين الخوت، ما تنساوناش بشي تعليق زوين، واللي ما مشاركش يشارك فضلا وليس امرا اخوتي، وتبارك الله عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.